علاقة يستغربها الكثيرون حول العالم، حب جارف للمملكة المغربية وملكها من قبل يهود غادروا هم وآباءهم المملكة قبل ما يقرب القرن. ترى ما سر تعلق يهود المغرب ببلدهم الأصلي؟ إذا أردنا أن نعرف سر تعلق اليهود ببلدهم الأصلي المغرب، علينا أولاً أن نتعرف على أصل اليهود المغاربة، والذين ترجح كثير من الدراسات أن قدومهم إلى شمال إفريقيا كان بعد خراب الهيكل الأول سنة 586 قبل الميلاد. بينما هناك بعض الدراسات الحديثة التي تقول أن الديانة اليهودية انتشرت بين سكان المغرب الأوائل، وأن الهجرات اللاحقة عززت التواجد السكاني لليهود في المغرب، خصوصا بعد سقوط الأندلس أواخر القرن ال15، والتي كانوا يعيشون بها آمنين مطمئنين، كما كان بإمكانهم ممارسة جميع شعائرهم الدينية دون تدخل من الدولة. لكن هذا لم يعد ممكنا بعد الحملة التي قادتها الملكة إليزابيث بمساعدة الكنيسة. هذه الحملة التي عرفت بمحاكم التفتيش، وذلك لطرد اليهود والمسلمين من كل الأندلس، الشيء الذي جعلهم يعانون من الاضطهاد والتعذيب، ففر الكثير منهم إلى الدول المجاورة، إلا أن أغلبهم هرب إلى المغرب، وسبب ذلك على ما يبدو هو حسن المعاملة التي شهدها اليهود من المسلمين في الأندلس. وفعلا ذاك ما وجدوه عند وصولهم إلى المغرب، حيث لم يكن بإمكانك التفريق بين اليهودي والمسلم، حتى أن تقاليدهم وعاداتهم امتزجت ببعضها البعض. وقد وصل عدد اليهود بالمغرب سنة 1942 لأكثر من 250 ألف نسمة، والآن أصبح عدد اليهود الذين يقطنون المغرب حوالي 2500 نسمة. لكن كيف حدث ذلك؟ أواخر القرن ال19، وبالضبط في مملكة النمسا، ظهرت حركة سياسية تدعي اليهودية، أطلقت على نفسها الحركة الصهيونية العالمية. وسنة 1948 بدأت تلك الحركة بالدعوة لإنشاء وطن قومي لليهود على أرض فلسطين العربية، والتي كانت تتبع للدولة العثمانية في ذلك الوقت. لكن الوطن يحتاج للمواطنين طبعا، واليهود كانوا يعيشون متفرقين في كثير من دول العالم، فكانت الخطة هي جلب اليهود إلى فلسطين من جميع دول العالم ومن بينها المغرب. وبطريقة سرية تم تهريب اليهود إلى أرض فلسطين العربية تحت الرعاية الصهيونية، وأطلق الصهاينة على ما استطاعوا سرقته من أرض العرب اسم إسرائيل. ومنذ ذلك الوقت وهم يهجرون ويقتلون الفلسطينيين إلى يومنا هذا. بعد سقوط فرنسا بيد الاحتلال النازي سنة 1939 قامت حكومة فيشي التابعة للنازيين بسن قوانين مشابهة لقوانين ألمانيا النازية فيما يخص تجميع اليهود وإرسالهم إلى معسكرات الإبادة في ألمانيا وبولونيا. وبما أن المغرب كان ينزح تحت الاحتلال الفرنسي في ذلك الوقت، كان على الملك محمد الخامس الموافقة على تلك القوانين، إلا أنه رفض الانصياع لحكومة فيشي النازية، ولم يوافق على إرسال اليهود المغاربة إلى ألمانيا وبولونيا، بل ودافع عنهم بكل ما أوتي من قوة، وقال جملته الشهيرة حينها: أنا لست ملكا للمسلمين فقط، وإنما ملك لكل المغاربة. كما قال أيضا لحكومة فيتشي في فرنسا أنه لا يوجد يهود في المغرب، يوجد فقط مواطنون مغاربة. هذا ما ظل محفورا في ذاكرة اليهود الذين عاشوا في المغرب، وهذا ما لقنه اليهود المغاربة لأبنائهم وأحفادهم بعد ذلك، فظل انتماؤهم وولاؤهم لبلدهم الأصلي قائما إلى اليوم، وذلك بفضل القانون المغربي الذي منع سحب الجنسية عنهم.
أصبح اليهود المغاربة اليوم في إسرائيل يشكلون قوة لا يمكن تجاهلها، فعددهم يصل إلى نحو 1,000,000 شخص. هذا ما يعني أن سدس سكان إسرائيل هم من أصل مغربي، وعدد كبير منهم يحمل الجنسية المغربية. ليس هذا كل شيء، فقد وصل اليهود المغاربة في إسرائيل إلى مناصب عليا، فكثير من المناصب الحساسة في الحكومات الإسرائيلية المتعاقبة تولاها يهود من أصل مغربي، ومن بين هؤلاء عامر بيريتز رئيس حزب العمال وعضو الكنيست لدورات عديدة، كما سبق له أن تولى منصب وزير الدفاع ونائب رئيس الوزراء. شخص آخر من أصل مغربي وكان داخل دائرة النفوذ في إسرائيل، وهو ديريه إيريه الذي سبق أن تولى وزارة الداخلية والأمن لأكثر من مرة خلال الثمانينيات، وهو أيضا السكرتير العام لحركة شاصي اليمينية المتطرفة. الحاخام المعروف شلومو عمار والمقرب من حركة شاصي المتطرفة، وشلومو بن عامي الذي كان يشغل منصب وزير الخارجية ووزير الأمن الداخلي. هذا دون أن نتحدث عن اليهود المغاربة في حكومة نتنياهو الأخيرة، والتي كانوا يشكلون ثلث أعضائها، وأبرزهم وزير الداخلية آريي مخلوف درعي، ووزير الأمن الداخلي أمير أوحنا، ووزير الاتصال بين الحكومة والكنيست دافيد أمسالم. ففي حين تراجع عدد اليهود في المغرب التي لم يتبقى بها سوى 1,000,000 منهم، أصبح اليهود المغاربة مشكلا أساسيا للمجتمع الإسرائيلي، ويسيطرون على مفاصل الدولة الحساسة. وبحكم العادات المغربية والعربية التي اكتسبوها، فهم يعدون من أكثر التجمعات داخل إسرائيل إنجابا للأطفال، مما يدل أن عددهم سيبقى في ارتفاع مستمر، وأيضا حضورهم في مناصب صنع القرار. لا تنسى أن تترك رأيك في تعليق، وأيضا لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة إذا كنت لم تفعل ذلك بعد. ننتظر آراءكم واقتراحاتكم، ودمتم بألف خير.